ازعج يا عم الناس كلهم، احنا هنروح الشهداء بنحلي يا عم. الشهداء يا عم بنحلي يا عم. صابرين للكل. نتنياهو لا اله الا الله. انت والامريكان كلهم معنا، احنا معنا الله. تكبير. معنا الله. تكبير. الله اكبر. لا اله الا الله. الله اكبر. انت استشهدت يا عم. ما ضلليش الا ولد، الحمد لله، وانا وياك وكل الشعب الفلسطيني. لو معناش سلاح بكفر نموتكم يا عم. قول ليش وزعت حلو هنا؟ ليش وزعت؟ عشان اولادي كلهم استشهدوا وزوجتي يا عم. ما ضلليش الا ولد كان واقف على باب المخبز يجيب خبز. فاهم كيف؟ وانا رحت اجيب عبد قلم ميه. تكبير. الله اكبر.